وجدت المرأة قرطا نسائيا في جيب زوجها. تذكرت أنه كان من الطراز الذي ترتديه سكرتيرته كثيرا. قامت بشراء فنجان قهوة للسكرتيرة عمدا، ووجدت أن السكرتيرة كانت بالفعل تفتقد قرطا. ثم استدارت ودخلت مكتب زوجها باحثة عن أدلة على خيانته لها، لكن زوجها كان قد غير كلمة المرور لجهاز الكمبيوتر الخاص به. في تلك اللحظة رأت صندوقا غير مفتوح من منتجات الحماية داخل الخزانة. شعرت المرأة بخيبة أمل عميقة عندما تقدم لها زوجها وعدها بجدية أن يحبها فقط إلى الأبد. بعد زواجهما كان زوجها دائما جيدا جدا معها، لذا عندما قالت لها صديقة إنها رأت زوجها يشتري حقيبة لامرأة أخرى، قالت المرأة بثقة إن صديقتها لابد أنها كانت مخطئة وأنها تثق أن زوجها لن يخونها أبدا. فقط بعد أن وجدت القرط في جيبه أدركت كم كانت ساذجة. في تلك الليلة دعت المرأة أصدقائها للخروج لتناول المشروبات. عندما اكتشف زوجها ذلك ذهب إلى البار ليأخذها. كانوا يلعبون لعبة الحقيقة أو التحدي في ذلك الوقت. بما أن الزوجة رفضت العودة إلى المنزل اضطر الرجل للانضمام إليهم. خسر اللعبة بمجرد أن بدأ اللعب. اختار التحدي، لذا طلب الأصدقاء منه أن يظهر الرسائل الأخيرة على هاتفه. تظاهر الرجل بالهدوء وأخرج هاتفه، لكن الزوجة رأت أنه حذف رسالة سرا. شعرت المرأة بخيبة أمل تامة في زوجها وقررت الطلاق منه، ولكن بمجرد أن دخلت المكتب رأت زوجها والسكرتيرة يتصرفان بشكل حميمي. غيرت المرأة رأيها فورا وقررت استعادة حصصها في الشركة قبل الطلاق منه. قالت السكرتيرة للمرأة ألا تسيء الفهم، قائلة إنهما فقط رئيس ومرؤوس. لكن المرأة أعلنت مباشرة أنها ستفصلها وأن الشركة ستعطيها التعويض المناسب. نظرت السكرتيرة فورا إلى الرجل خلفها آملة أن يبقيها. عندما رأى تعبير زوجته البارد لم يجرؤ الرجل على قول أي شيء آخر، ولم يكن أمامه سوى أن يطلب من السكرتيرة أن تقوم بإجراءات الاستقالة فورا. ظنت المرأة أنها يمكن أن تغادر بكرامة، ولكن بمجرد أن نزلت إلى الطابق السفلي أوقفتها السكرتيرة. قالت السكرتيرة إنها حامل بطفل الرجل. شعرت المرأة بصدمة تامة عندما عاد زوجها إلى المنزل. أخبرته المرأة أن السكرتيرة حامل، ثم قدمت طلب الطلاق. اعتذر زوجها بسرعة لها وقال إن الأمور ليست كما تظن. قال إنه قبل 3 أشهر شرب كثيرا في حفلة. عندما استيقظ مرة أخرى كانت السكرتيرة مستلقية بجانبه. لم يكن لديه أي فكرة عما حدث في تلك الليلة، لكن السكرتيرة التقطت صورا لهما وهما مستلقيان في السرير معا. خائفا من أن تطلقه المرأة إذا اكتشفت لم يجرؤ أبدا على إخبارها. شعرت المرأة أن هناك شيئا غير صحيح. كانت تعرف أنه عندما يسكر زوجها فإنه يريد فقط النوم، لذا طلبت من أصدقائها المساعدة في التحقيق في الأمر. أخبرتها صديقة أنها تمتلك مستشفى خاصا حيث يمكنهم إجراء اختبار الأبوة على جنين السكرتيرة. اعتقد الرجل أن الفكرة جيدة، لذا خدع السكرتيرة للذهاب إلى المستشفى تحت ذريعة فحص ما قبل الولادة. بعد فترة وجيزة وصلت المرأة مع نتائج الاختبار. عندما فتحت التقرير تبين أن طفل السكرتيرة ليس من زوجها. بعد أن تم كشفها لم يكن أمام السكرتيرة خيار سوى الاعتراف بكل ما فعلته. كان طفلها في الواقع من صديقها السابق، لكن صديقها السابق اختفى منذ فترة طويلة. رغبة في العثور على أب مسؤول لطفلها قامت بتلفيق الأمر للرجل، لكنها لم تتوقع أن تكون المرأة ذكية جدا. تم حل سوء الفهم بين المرأة وزوجها أخيرا بشكل كامل.